بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اليوم إن شاء الله جيتكم بهذه الوصفة تاع السعال، إن شاء الله نفيدكم بها. وهذه الوصفة إن شاء الله راها للصغار والكبار، إن شاء الله تعجبكم وتفيدكم إن شاء الله. المكونات هما اللفت هذا والسكر، واللي ما يحبش السكر يدير العسل. عندنا زوج طرق في هذه الوصفة. هذه الطريقة الأولى، تحفري كيما هاك. بسم الله، تجيبي اللفتة تحفريها هكذا. عندك تثق بها يعقب لك الموس من تحت. اذا عقب لك الموس من تحت منه ولا من الجوانب او تسيح لك الفائده كل تسيح لك. دوكا واش نديرو ملعقه، يا اما ملعقه سكر يا اما ملعقه عسل. اذا ما عندكش العسل ديري السكر. ملعقه سكر هكذا مثلا، هكذا ها، ملعقه تاع قهوه صغيره تاع سكر. ومن بعد تجيبي فنجان، فنجان، وتضعيها كيما هك، تضع كيما هكا. هذه لازم توجديها في الليل وتغطيها بصحن ولا تغطيها بسرفيته ولا بحاجه، اي حاجه. غدا يعني صباح المريض ينوض يلقاها معمره ماء، تعمر ماء. الماء تاع اللفت يخرج والسكر هذاك السكر هو اللي يخرج الماء، يخرجوه ويحليه. يشربوا على الريق وحده كيما هك. الطريقه الثانيه هي تبرشيه اللفت. هاو اللفت قشرناه، تبرشيه هكذا. بعد ما برشنا الحبه تاع هنا برشناها، الحبه تاع اللفت تحبي تبرشيها رقيقه خشينه كما تحبي، المهم تبرشيها. يا اما ديروا شويه سكر، تكبي لها شويه سكر هكا، شويه برك، مش نصف ملعقه، ولا تكبيها هكا وتخليها، تغطيها وتخليها مثلا ساعه، ولا تعملي هكا. تلقاي الماء، ديري هكا، تلقاي الماء هذاك الماء تعطيه تمدوه للمريض، شتا صغير ولا كبير يشربوا المريض. ملعقه عسل هكذا. تحاولي تخلطيه شويه هكا باش يطلق هذاك السكر ولا العسل، يخرج الفايده تاع اللفت. اللي يعود السعله تاعو مش قاويه، يدير واحده في النهار. واللي تعود السعال تاعو قوي لازم يدير واحده الصباح وواحده، يشرب واحده الصباح وواحده في الليل. هذه تاع المبشور ما يطولش ويخرج الفوائد تاعو، وهذه لازم ليله او يوم. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.